مرحبا بكم أصدقائي. حقيقة نحن على علم مسبق بأن الكثير منكم يختار دولة ما في الخارج كوجهة دراسية اعتمادا على فرص العمل المتاحة في هذه الدولة. من هذا المنطلق سوف نقوم اليوم بالتحدث عن أفضل الدول العالمية التي يمكنك العمل فيها أثناء دراستك، وسوف نرى بالأرقام التقديرية، وهنا يرجى التركيز على كلمة تقديرية، كم يمكن أن يجني الطالب شهريا من العمل وكم يحتاج للمعيشة، وعندها يمكننا المعرفة إن كان مستوى الدخل التقديري يتناسب مع مصاريف المعيشة التقديرية للطالب. أحضرنا إليكم في الجزء الأول اليوم 4 دول مشهورة في مستوى التعليم على مستوى العالم، ولنبدأ إذن بألمانيا. كما يعلم الجميع الدراسة في الجامعات الألمانية مجانية بشكل كامل، ولا يترتب على أي طالب يدرس باللغة الألمانية دفع أي رسوم دراسية سوى رسوم بسيطة خاصة بالتسجيل على الجامعة، ومع هذا كله يمكن للطالب العمل خلال فترة الدراسة. ألمانيا تقبع في الصدارة بين الدول الأوروبية وحتى العالمية بانخفاض مستوى البطالة، وبالتالي هذا يجعلها وجهة مطلوبة للعمل والدراسة من قبل الكثير من الطلاب من حول العالم. نظام العمل خلال الدراسة في ألمانيا يمكن تلخيصه على النحو التالي: يمكن للطالب العمل بدوام جزئي فقط بمقدار 20 ساعة أسبوعية. بالأرقام يمكن العمل بدوام كامل 120 يوما في السنة، أو بدوام نصفي 240 يوما في السنة. هنا يجب الانتباه إلى معلومة مهمة جدا، وهي أنه إن عملت كمساعد طالب أو كمساعد في مجالات البحث العلمي، هذا العمل لا يحتسب من عدد الساعات التي يمكنك العمل بها في ألمانيا. طبعا هذا العمل يكون في الجامعة، ومع ذلك هنا يتوجب عليك إعلام مكتب تسجيل الأجانب في جامعتك بذلك. أيضا معلومة مهمة أخرى: في حال وجدت عمل بمجالك لاكتساب خبرة أو ما يعرف بالانترنشيب، مثلا تعمل كمهندس في مكتب أو شركة ما، حتى لو كان العمل غير مدفوع يعتبر من عدد ساعات العمل المسموحة لك سنويا. دعونا نتحدث بالأرقام إذن عن العمل أثناء الدراسة في ألمانيا. الحد الأدنى لساعة العمل في ألمانيا هو 9 يورو. ماذا يقصد بهذا الكلام؟ ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني أنه مهما كان نوع العمل الذي تعمل به فلن يتم منحك أقل من 9 يورو لساعة العمل الواحد. هنا يجب الانتباه إلى أن الطالب يمكن أن يجني شهريا حوالي 54 يورو. حتى هذا الحد لا يجب دفع أي ضرائب للدولة، لكن عندما يجني الطالب أكثر من 450 يورو شهريا عندها يترتب عليه دفع ضرائب موافقة لذلك. لكن عمليا يمكن للطالب العمل بمقدار 80 ساعة شهرية. إن قمنا بإجراء الحسابات 20 ساعة أسبوعية نضربها ب4 أسابيع تظهر لنا 80 ساعة شهرية. وأن قمنا بالحساب 80 ساعة مضروبة ب9 يورو في الساعة نحصل على 720 يورو شهريا، بعمل يمنح الحد الأدنى للساعة وهي 9 يورو. النسبة المئوية للضرائب حسب المعلومات التي حصلنا عليها هي بين 6 إلى 9%، لكن لنفرض أنها 9% على سبيل المثال، تحصل في النهاية من 720 يورو على مبلغ 656 يورو شهريا. والآن المبلغ الوسطي للعيش في ألمانيا للطالب شهريا هو ما بين 500 إلى 700 يورو. طبعا في النهاية يعتمد ذلك على الشخص والمدينة، وبالتالي نرى أن العمل بعدد الساعات الشهرية يجعلك تكسب ما يكفي للعيش كطالب في ألمانيا. طبعا الجميع يعلم أنه بمعظم الحالات أنت بحاجة للغة الألمانية لإيجاد العمل. ثانيا إسبانيا. ربما الدراسة في إسبانيا ليست مجانية، ولكن الرسوم الدراسية في الجامعات الإسبانية الحكومية ليست مرتفعة أبدا لمعظم البرامج الدراسية، وبالتالي تعتبر إسبانيا أيضا وجهة دراسية لكثير من الطلاب الدوليين. نظام العمل خلال الدراسة في إسبانيا يمكن تلخيصه على النحو التالي: يمكن للطالب العمل بدوام جزئي أيضا بمقدار 20 ساعة أسبوعية. بالأرقام يمكن العمل بدوام كامل لمدة 3 أشهر في السنة، هذا بعد أن يقوم بتوقيع عقد عمل رسمي مع أحد الجهات في إسبانيا سواء كانت الحكومية أو خاصة، وهذا العقد لا يجب أن يكون أطول من مدة الإقامة التي حصلت عليها كطالب. لا يمكنك البدء بالتقديم على العمل حتى تحضر مستند رسمي يسمح لك بذلك من دائرة شؤون العمل في البلاد، وعادة تحصل عليها بسهولة دون أي تعقيدات، وكل ما أنت بحاجة له هو جواز السفر وبطاقة الإقامة الممنوحة لك. الحالة التي لا تحتاج فيها إلى إذن عمل عندما تكون الفيزا التي قدمت فيها إلى إسبانيا هي فيزا بهدف اكتساب خبرة في مجالك أو ما يعرف بالانترنشيب. بالنسبة للأجور التي تتقاضاها في إسبانيا مقابل العمل حقيقة ليست مرتفعة أبدا، وإسبانيا تحتل مكانة ثالث دولة في أوروبا كأخفض أجور. دعونا نتحدث بأرقام إذن. الحد الأدنى لساعة العمل في إسبانيا هو حوالي 6 يورو، بالتالي عمليا يمكن للطالب العمل بمقدار 80 ساعة شهريا. وأن قمنا بالحساب 80 مضروبة ب6
نحصل على 480 يورو شهريا بعمل يمنح الحد الأدنى لساعة العمل. النسبة المئوية للضرائب حسب المعلومات التي حصلنا عليها هي حوالي 3%، وبالتالي تحصل بالنهاية على 466 يورو شهريا. جميع المبالغ السابقة هي مبالغ تقديرية أصدقائي. نضيف نهاية أن المبلغ الوسطي للعيش في إسبانيا كطالب شهريا هو بين 400 إلى 600 يورو. طبعا بالنهاية هذا يعتمد على الشخص والمدينة التي تسكن بها، وبالتالي نرى أن العمل بعدد الساعات الشهرية يجعلك تكسب ما يكفي للعيش كطالب في إسبانيا. طبعا والجميع يعلم أنه في معظم الحالات أنت بحاجة للغة الإسبانية لإيجاد العمل. ثالثا، فرنسا. تدخل فرنسا أيضا ضمن قائمة الدول ذات التعليم المجاني، حيث لا يحتاج الطالب إلى دفع أي رسوم دراسية سوى رسوم التسجيل على الجامعة. شيء مميز جدا ومشهورة به فرنسا وهي أن الجامعات الفرنسية تقدم الكثير من فرص العمل للطلاب للعمل ضمن حرم الجامعة على مدار السنة، سواء في المكتبات العامة أو غيرها. وما يميز هذا العمل أنه يكون منظم من قبل الجامعة بحيث يتناسب مع أوقات فراغك خارج دوامك الجامعي، وبالتالي تملك برنامج محاضرات خاص بك وفي نفس الوقت برنامج عمل. هنا من شروط العمل أن الطالب لا يمكنه العمل أكثر من 670 ساعة بين الأول من الشهر التاسع أو شهر سبتمبر ونهاية الشهر السادس أو 30 من يونيو، ولا يمكنه العمل أكثر من 300 ساعة بين الأول من الشهر السابع يوليو وحتى نهاية الشهر الثامن أو شهر أغسطس. نظام العمل خلال الدراسة في فرنسا يمكن تلخيصه على النحو التالي: جميع الطلاب الدوليين مسموح لهم العمل في فرنسا خلال فترة دراستهم. وما يميز نظام العمل للطلاب هو أن الطالب لا يحتاج لاستخراج إذن عمل للمباشرة للعمل في فرنسا، باستثناء الطلاب الجزائريين الذين يحتاجون لتصريح عمل. القانون الفرنسي يسمح للطالب بالعمل لمدة 964 ساعة عمل سنويا. ومن ميزات العمل أثناء الدراسة أنه خلال أيام العطل يمكن للطالب العمل بدوام كامل، ولكن يجب عليه أن يتقيد بعدد الساعات السنوية المشروطة. دعونا نتحدث بالأرقام إذن. الحد الأدنى لساعة العمل في فرنسا للطلاب هو حوالي 9.76 يورو، وهذا القانون ابتدأ منذ الأول من الشهر الأول يناير من عام 2018، لكن الضرائب المرافقة مرتفعة بعض الشيء وتصل لحوالي 20%، وبالتالي عمليا الطالب يجني بعض الضرائب حوالي 7.61 يورو لساعة العمل الواحدة. طبعا هذا كحد أدنى. والآن إن قمنا بتقسيم عدد الساعات السنوية المسموحة وهي 964 على عدد أشهر السنة، نلاحظ أن الطالب يحق له العمل 80 ساعة في الشهر، وهذا يعني 20 ساعة أسبوعية. وبالتالي إن قمنا بالحساب 80 مضروبة ب 7.61 نحصل على 608 يورو شهريا بعمل يمنح الحد الأدنى للساعة. طبعا هذا الرقم بعد اقتطاع الضرائب. وأيضا جميع المبالغ المذكورة سابقا أصدقائي هي مبالغ تقديرية. وأخيرا، المبلغ الوسطي للعيش في فرنسا كطالب شهريا هو ما بين 500 إلى 700 يورو. طبعا بالنهاية هذا يعتمد على الشخص والمدينة التي سوف تقيم فيها، وبالتالي نرى أن العمل بعدد الساعات الشهرية يجعلك تكسب ما يكفي للعيش كطالب في فرنسا. طبعا والجميع يعلم أن بمعظم الحالات أنت بحاجة للغة الفرنسية لإيجاد العمل. أخيرا دعونا نتحدث عن نيوزيلندا. طبعا الدراسة في نيوزيلندا باللغة الإنجليزية وعلى النفقة الخاصة للطلاب الدوليين، وتعتبر واحدة من الوجهات الدراسية البارزة حول العالم، وتجذب سنويا أعداد كبيرة من الطلاب الدوليين إليها. نظام العمل خلال الدراسة في نيوزيلندا يمكن تلخيصه على النحو التالي. ربما الجميع يستغرب لماذا وضعت نيوزيلندا في هذه القائمة مع أن الكثير منا لم يسمع كثيرا عن الدراسة في نيوزيلندا. سنرى السبب سويا. يمكنك العمل إلى جانب دراستك بدوام جزئي أو كامل لمساعدتك في تغطية النفقات التي تحتاجها خلال فترة دراستك في نيوزيلندا. ولكن ما هي الميزة العمل في نيوزيلندا؟ هي أنه بالنسبة للأشخاص الحاصلين على فيزا دراسية يمكنهم العمل بدوام جزئي لمدة 20 ساعة أسبوعية، ولكن في الأعطال الرسمية يمكنهم العمل بدوام كامل دون أي شروط أو قيود على مدار السنة. أما بالنسبة لطلاب الماستر والدكتوراه فيمكنهم العمل بدوام كامل طيلة فترة إقامتهم هناك دون أي شروط لعدد ساعات عمل محددة، وهذا الشيء نادر في الدول المشهورة تعليميا من حول العالم. حتى بالنسبة للطلاب تحت عمر 18 يمكنهم العمل بعدد ساعات أسبوعية 20 ساعة وبدوام كامل أيام العطل، ولكن بعد إحضار مستند الموافقة من الأهل ومن المدرسة الخاصة بهم. من شروط العمل أن يقدم الطالب على إذن عمل مسبقا. دعونا نتحدث بالأرقام الآن. الحد الأدنى لساعة العمل في نيوزيلندا هو حوالي 17.70 دولار، ولم نجد أي معلومات مذكورة عن الضرائب في نيوزيلندا بالنسبة للطلاب. لنفرض أن الطالب عمل لمدة 100 ساعة في الشهر مثلا، وبالتالي إن قمنا بالحساب 100 مضروبة ب 17.70 نحصل على
$1770 شهريا، بعمل يمنح الحد الأدنى لساعة العمل في نيوزيلندا. وأخيرا نضيف إلى المبلغ الوسطي للعيش في نيوزيلندا كطالب شهريا هو ما بين 1200 إلى $1400 شهريا، وبالتالي نرى أن العمل بعدد الساعات الشهرية يجعلك تكسب ما يكفي للعيش كطالب في نيوزيلندا. وبذلك أصدقائي نرى أن العمل أثناء الدراسة يساعدك كثيرا في التخفيف عن المصاريف الشهرية، وطبعا لا تكمن الفائدة في الناحية المالية فقط، وإنما انظر للموضوع من نواحي أخرى، مثلا الخبرة التي سوف تكتسبها في مجال العمل، الأشخاص الذين سوف تتعرف عليهم، والاختلاط بالناس، وتطوير مستوى لغتك في أي بلد كنت، أو حتى تعلم أكثر من لغة. انتظرونا أصدقائي في الفيديو الثاني، والذي سوف نتحدث فيه عن 4 دول أخرى يمكنك العمل بها أثناء فترة الدراسة. طبعا إن عجبك أي جزء من هذا الفيديو لا تنسى الإعجاب به ومشاركته مع أصدقائك، كما يمكنك الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الخاص بالقناة لكي تصلك الفيديوهات القادمة أول بأول.